ليكي باغ لو فيل. مزيان، باغ لو فيل. غادي تجي هنايا غادي تحدد له الثالثه. شكون هي الثالثه؟ هي اغ، هي لا رياكسيون دو بلون. وانتبه معايا مزيان، عافاك انتبه مزيان وجبد معايا ودي ناس. شتي هاد اغ هادي اللي هي لا رياكسيون دو بلون، هادي في لي زيكزارسيس انا ما بغيتش قبيله نهضر عليها حتى تنشوفوا كاع جميع لي كا اللي ممكن يكونوا عندكم. لا رياكسيون دو بلون، كيف زعما لا رياكسيون دو بلون؟ انتبه مزيان في لي زيكزارسيس. هاد اغ هاد مولاتي اغ غادي نرسمها لكم في هاد البلاصه هادي. هذا غير بلوس، غير زايد باش ما تخيبش. هاد اغ هادي ممكن تكون عندك فاش نبغيو نغوبريزونطيوها، ممكن تكون عندك بيربونديكولار دايره بحال هكا. ممكن تكون عندنا في لو سونس اسمع مزيان، في لو سونس اوبوزي ديال لو ديبلاسمون ديال اس، في المنحى المعاكس ديال تحرك اس كيتحرك ليا هكا. انا فاش غادي نبغي نرسم ما غاديش نرسمها، هذا هو العمودي، ما غاديش نرسمها هنايا، غادي نرسمها في هاد الجهه هذه من العمودي لهيه. اذا في المنحى المعاكس بشحال مايله ما غاديش نعرفوا بشحال مايله من غير الا حددنا زاويه الاحتكاك. وهادشي دابا ما يضركمش عليه، غير فاش بغيت تمثلها ما تمثلهاش هنايا، كتحاول تمثلها على اليسار. علاش؟ لحقاش قلنا ديما غادي تكون متعاكسه مع منحى الحركه. مزيان، دابا حنايا في التمرين واما غتكون عندك هاد لوكا ولا غادي يكون عندك هاد لوكا هذا. غير دابا حنايا هنايا كاينه واحد الجمله باش انا قلت قبيله ضروري غتقرا. وشنو غتقرا؟ شنو غتلقى؟ غادي تلقى باللي عندك نتايا عندك هنايا ها هي قالك لو سوليد اس بو غليسي سون فروتمون. سون فروتمون شنو كنقصدو بسون فروتمون؟ شنو كنقصدو بهاد الكلمه هذه ديال سون فروتمون؟ اللي كنقصدو به الشريف العلوي، اللي كنقصدو به هو ان ار كتكون بيربونديكولار، كتكون عموديه. غير تشوف سون فروتمون يعني ار فاش بغيت تمثلها تكون عموديه. الا قالك افيك فروتمون كتكون هنايا مايله. دونك هادي افيك وهادي سون. فهمتيني؟ فهمتيني. اذا دابا غادي نجيو نكملوا على التمرين ديالنا. شنو غادي نمشيو نديرو في التمرين ديالنا؟ غادي نكتبوا حنايا اغ لا رياكسيون دو بلون، غادي نوقف. مزيان، دابا شنو غادي نمشي ندير؟ غادي نمشي نحدد هنايا لو طرافاي ديال شاك فورس. راه نبداو حنايا هنايا اون ديتيرمين، غتكتب الاستاذ ديالك اون ديتيرمين اش. غادي نبداو بلو طرافاي ديال بي. اذا لو طرافاي ديال بي راه ديجا كالكوليناه. اذا لو طرافاي ديال بي كيساوي ليا، حنا ديجا حددناه، هي 375 جول. اذا هذا عندنا. مزيان، غادي نمشيو نحددوا لو طرافاي. ما يمكنليش نمشي نحدد لو طرافاي ديال بي لحقاش هو لوبجيكتيف نتاع لا كيسيون. اذا ما يمكنليش نمشي نحددها، غادي نمشي نقلب على لو طرافاي ديال ار. دونك اون كالكول لو طرافاي دو ار. اسمع مزيان، شنو قلت قبيلات؟ قلت لك لو طرافاي فاش كنبغي نحسبو نتاع شي فورس كيخصني نعرف واش عندي اون ترونسلاسيون ولا عندي اون روتاسيون. انا هنايا ار فاش قالوا لي سون فروتمون يعني فاش غادي نبغي نغوبريزونتيها غادي نمثلها على هذا الشكل هذا. ها هي لحقاش عندي سون فروتمون، قالوها سون فروتمون. مزيان، اذا هنايا غادي سون فروتمون. شنو هي دابا لا فورمول؟ واخا عندنا لو كور اون ترانسلاسيون، دونك شنو هي لا فورمول جينيرال اللي ديما كتكون اون ترانسلاسيون؟ هي ار لو برودوي سكالير مع ا بي. لو ار سكالير ا بي. وشنو هي ار سكالير ا بي؟ هي ار مضروبه في ا بي. الله يجازيك بخير، راني كنصحك باش انك ترجع تشوف الدرس ديال الطرافاي الا كنتي ما فاهموش، راني ديطاييتو بواحد الشكل رهيب. فوا لو كوسينوس ديال لونغل اللي محدده بين ار وبين ا بي. مزيان، حتى دابا كلشي واضح، برافو عليا. اذا انا دابا ار خصها تكون عندي، ا بي خصها تكون عندي، كوسينوس ديال ار ا بي خصها تكون عندي. اي اكزرسيس اول حاجه غدير بها فاش بغيت تحسب الطرافاي ديال شي فورس، كاين اللي غادي يقول لي غنطبقوا هذه الشريف راه صالحه غير لو بوا بوحدو، هذه اكسبسيون تاع لو طرافاي. اذا اي فورس سواء كنحسبوها بهذه الطريقه هذه الا كانت عندي اون ترانسلاسيون، سواء كنحسبوها بأون اوتر ميثود الا كانت عندك اون روتاسيون. اما لو بوا كان عندك اون ترانسلاسيون او الا كان عندك اون روتاسيون غادي ما كنحسبوا بهذه الميثود هذه. مزيان، شنو غادي نجيو نديرو حنايا هنايا؟ شنو غادي نجيو نقولوا له؟ غادي نجيو نحسبوا اور لونغل ار اللي كاينه بين ا بي. ديما بدا بها لحقاش هي غادي تسامبليفي عليك بزاف د الحوايج. لونغل ار اللي كاينه بين ار و ا بي، ها هي ار. شوف ار كيفاش دايره، شوف ا بي كيفاش داير، ها هو لو فيكتور ا بي، ها هو. اذا هذا مع هذا الا جدي شي واحد كيقرا غير في التحضيره قلتي له هادو كيفاش دايرين، واحد داير هكا والاخر داير هكا، كيفاش دايرين هادو، راه غادي يقول لك هادو راهم متعامدين. حنا قاعد قبيله قلنا. وبالتالي شنو غادي نجي نقول له؟ هنايا عندي كتساوي ليا بي على جوج اولا 90 دوغري على حساب نتايا باش كتامن، يا اما كتامن بالراديان اولا كتامن بالدوغري.
دونك هنا غادي نجيو في الاخير غادي نكتبوا لو طرافاي دو ار لو لون ديال لو تراجي ا بي كيساوي ليا هو ار فوا ا بي فوا لو كوسينوس ديال بي على جوج اللي غيعطيك كيساوي 0 جول. على 0 جول لحقاش فاش غتمشي للكالكول تحسب الكوسينوس ديال بي على جوج هذا كامل غيعطيك 0. مزيان، وبالتالي غيعطيك 0 جول. اذا دابا حنايا هاد الجهه حنا صوبناها، صوبنا لو طرافاي دو بي، لو طرافاي دو ار حنا حسبناه، لو طرافاي دو تي هو اللي كنحدد. اذا ما يمكنليش انا نمشي نحسبو لحقاش عاد كنمشي نحددو. مزيان، غادي نجيو لو كوتي الثاني. شنو هو لو كوتي الثاني؟ هي دلتا او سي. اذا عندي هنايا دلتا او سي. شنو كتقول لي دلتا او سي باغ ديفينيسيون ديالها؟ شنو كتساوي دلتا او سي؟ كتساوي ليا هي او سي بي موان او سي ا. واحد الحاجه غنقولها لكم الله يجازيكم بخير، راه فاش مثلا انا فاش كنت نقرا مثلا فاش كنت قدك يلا كيكبر ليا الموسطاج، راه فاش جاو قراونا التيوريم ديال الانرجي سينيتيك شنو كان كيصحاب لي؟ كان كيصحاب لي غنبداو من هادي ونخرجوا هنايا ولا. فراه فاش كتبغي تطبق التيوريم تاع الانرجي سينيتيك كتصاوب هادي بوحدها، كتصاوبها بوحدها، كتمشي تحدد لا سوم ديال لي طرافو، وكتجي كتصاوب هادي بوحدها صافي. مزيان، فاش كنمشي تصاوبوا كل وحده بوحدهم عادي صح كتلاقيهم بجوج بهم. اذا دابا حنايا جينا حسبنا لي طرافو، حسبنا هنايا لي طرافو ديال لا فورس اللي عندي. دابا غادي نجي نحسب لا فارياسيون ديال الانرجي سينيتيك. شنو هي دلتا او سي؟ هي او سي بي موان او سي ا. نفس الطريقه، الله يرحم ليك الوالدين. راه هاد او سي بي موان او سي ا عندها دو ميثود باش نطبقها. عندي سوا غادي نجي نعوضها بواحد على جوج ام فوا في بي او كاري، سوا غادي نجي نعوضها بواحد على جوج جي دلتا اوميغا بي او كاري. هادي فوقاش؟ هادي الا كان عندك لو سوليد اس اون ترانسلاسيون كيديبلاصا في ازاحه، هادي فوقاش نطبقها؟ الا كان عندنا اس، الا كان عندي اس اون روتاسيون كيدور. اذا حنايا انا عندي مولاي السلطان اس راه بحال ازاحه، هي اللي كاينه في دوران. البكره هي اللي كاينه في دوران، هاد البولي هي اللي كاينه في دوران. اما الجسم اس راه الاس ازاحه. وبالتالي انا فاش غادي نجي نطبق انا مبرهنات الطاقه الحركيه او لا فارياسيون ديال الانرجي سينيتيك، غادي نطبق في لو كام تاع لا ترانسلاسيون. وبالتالي شنو غادي نجي نكتب دلتا او سي من ا حتى لو بوين بي كتساوي ليا، قلنا هي او سي ديال بي موان او سي ديال ا كتساوي ليا واحد على جوج ام. اتبع معايا انت جاك النعاس ام فوا في ا اس 2. مزيان، شنو غادي نجي ندير انا هنايا؟ راه عندنا في دو ا، راه عندي في دو ا. انا شوف راه ديما كنبقى نقلب على الهمزه. شنو هي الهمزه؟ هي ان في دو ا راه قالوا لي بلي سون فيتاس انيسيال. راه خصكم تركزوا في هادشي مزيان. اذا في دو ا كتساوي ليا زيرو، وبالتالي هادشي كامل غيمشي. علاش؟ لحقاش غنعوضوها بزيرو، وفاش غنعوضوها بزيرو غنضربوا في هادشي كامل باي باي. اذا غتبقى لنا دلتا او سي شحال كتساوي لي دابا؟ دلتا او سي لو لون ديال لو تراجي ا بي كتساوي ليا واحد على جوج ام فوا في بي او كاري. وهكا غادي نكون انا حددت لو كوتي الثاني. دابا شنو غنمشيو نديرو؟ غادي نجمعو الشمل. اذا شنو عندنا؟ اوميكرون ضربنا. اذا هنايا عندي انا لا سوم ديال لي طرافو، اللي عندي اللي كتساوي ليا دلتا او سي. ها هي عندي انا شحال من طرافاي؟ عندي واحد ديال لو بوا ها هو، بلس لو طرافاي ديال تي ها هو، بلس لو طرافاي ديال ار ها هو، اللي غيساوي لك او سي ديال لو بوين بي موان او سي ديال لو بوين ا. من موراها هذا عرفناه كيساوي ليا زيرو. هادي اذا في الاخير غادي نخليو لو طرافاي بوحدو هنايا ديال تي. اذا تبقى لي هنا لحقاش هو اللي كنقلب عليه. لو طرافاي ديال تي هي غيساوي ليا هادي حتى هي عرفناها كتساوي ليا زيرو، حنا حددناها قبيلات. غتبقى لنا او سي ديال بي ها هي هاد لو كوتي، وغادي نجيب لها لو طرافاي ديال بي غيصافر، غيقطع الحدود لو طرافاي ديال بي بحال هكا. وبالتالي انا غتبقى ليا لو طرافاي ديال تي ايتيغال واحد على جوج ام فوا في بي او كاري موان لو طرافاي ديال بي حنا حددناه قبيلات اللي هو 375 جول. اذا هذه هي لا فورمول اللي باش انا غادي نخدم دابا. مزيان، شنو نديرو لابليكاسيون نيميريك؟ اذا شنو نديرو في لابليكاسيون نيميريك؟ غتكون عندنا ان دومي ها هي ام اللي هي واقيلا 50 كيلوغرام على رقبتهم، 50 كيلوغرام صحيحه. غنضربوها في في بي، عندنا في بي كتساوي لي هي 3 او كاري موان 375 جول. غادي نمشيو نحسبوا بالكالكول شنو غنلقاو. واحد الحاجه قبل ما نمشيو نحسبوها ثابت. هنايا نتايا شوف دابا انت غتبقى تنبأ. كاين اللي غادي يقول لي انا هو المهدي المنتظر، ماشي المهدي المنتظر. اسمع مزيان،
غتنبأ كيفاش زعما غتنبأ. شوف ابي كيفاش دايره هكا، هذا هو الفيكتور ديال ابي. شوف تي كيفاش دايره، دونك اوتوماتيكمون متعاكسين. غادي يخرج لك الشغل سالب. تغمض العين خصو يخرج لك سالب. خرج لك موجب راه غادي يغني لك الاستاذ الشمس العاشيه في الامتحان. غير تلقى ليه فلاش متعاكسين مع لو سونس ديال لي ديبلاسمون، عارف بلي راه غادي يخرج لك سالب. اذا عندك 50 على 2 هي 25. 25 غنضربوها في 9 يعطيك اسيدي هي 225. غنقصوا منها 375 جاتك اسيدي في الحساب 150. اذا هي ناقص 150. هي مكتوبه ناقص 150. اذا غادي نجي نكتب هنايا هي موان 150 جول. اذا هذا هو لو طرافاي ديال لو بوا تي ديال لا فورس تي. تفاهمنا؟ زيد. اذا نشوفوا لا كيسيون 3. قالت لي الانستون تي 2 في النقطه تي 2 هي فين كيوصل ليا لو سوليد لو بوين بي. شنو كيوقع ليا؟ لو سوليد لو فيل الخيط شنو كيدير؟ كيهرب من البكاره. اذا اون فوا لو سوليد كيوصل ليا البي الخيط كيخرج ليا من البكاره مزيان. اذا